تدري اللي يحلف كذب وهو يدري بنفسه بأنه بهذا اليمين كاذب، تدري يعني ايش قاعد يسوي؟ قاعد يبارز الله سبحانه وتعالى. يبارز الله سبحانه وتعالى يعني شنو؟ حتى اقرب لك صوره حتى تفهمها. ما سامع يقولون، يقول له شنو انت عم تتعارك ويلا، انت تريد تتعارك انت. هو هذا كلمة بارز يعني بارزة، خرج الى قتاله، هذا معناها بالعربي. زين، خلينا نجي نقرا الرواية. قال ابو عبد الله عليه السلام: من حلف على يمين وهو يعلم انه كاذب فقد بارز الله. نستجير بالله. هواي ناس اللي يحلف كذب وعنده عادي مثل شربة قلاص الماي، يحلف وما يهتم اصلا ويدور وجهه ويطلع والكولبه تظل وراه. ويا ما ناس نساء اتطلقت، يا ما صارت مصايب، صارت مشاكل بسبب واحد يثقون به ويحلف وهو يدري بنفسه كاذب بس ما ينطي بنفسه. على كل حال، الكلام من كتاب ثواب الأعمال وعقاب الأعمال، صفحة 251، عقاب من يحلف بالله كاذبا، رقم الرواية 1. ودمتم بخير وفي أمان الله.